السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي داير احوالكم؟ راكم بخير وعلى خير؟ نبغيكم تكونوا بخير وعلى خير واحوال جيدة يا رب. المهم، اليوم غادي ندير معكم واحد العصير صحي 1,000,000%. ضروري هذا العصير يكون في مائدة الافطار. الصراحة في هذا رمضان كيعطي القوة وفيه من الفيتامين. كاع هاد الاشياء اللي عندنا كلهم فيهم الفيتامينات كلهم، والاخص اللي عندهم فقر الدم. الصراحة راه صحي بزاف، واللي عنده نقص في الحليب حتى هو عاوتاني راه مزيان لهم، اللي عنده حرقه المعده. الصراحة هاد الاشياء كلهم صحيين 100%. هاد العصير انا ما كيخطانيش من الدار، الا ما درته في الفطور كنديرو في العشاء. هكا كنديرو، ضروري نشربو كاس كاس الواحد، واخا كندير عصائر وحدين اخرين، ولكن هذا ضروري يكون عندي هنايا في سميتو في الطبلة ديال الفطور. المهم، انتم غتشوفوا المقادير اللي غادي نوريكم شنو كاين هنايا. كما كتشوفوا، عندي هنا معايا واحد الحبة ديال البربه ولا betterave، كل واحد شنو كيقول ليها. عندي هنايا 5 ديال التمر، ما كنديرش بالسكر باش قلت لكم يكون صحي 100%. عندي، ديروا بالفرد التمر، ديروا 5 ولا سميتو على حساب الحلاوة اللي بغيتو نتوما، ولا ديروا غير 3 ولا المهم بغيتو تكثروا كثروا، بغيتو المهم ديرهم بالفرد. ها هما، عندي 5 انا هنا. عندي هنايا التفاح، التفاح الحمر، انا خليتكم هنا مقطع. عندي حبه ديال التفاح انا خليتها بالعاني باش نوريكم. بالنسبة لهذا العصير هذا، باش قلت لكم انا راه صحي 1,000,000,000% مخير كاع. التفاح الحمر، انا درت له التفاح الحمر. عندي هنا القرعة الحمراء، واحد الطريف ديال القرعة الحمراء خضراء، راه ما طيباش. نتوما شفتوها راه ما طيباش، مثلا تصحى هذيك القرعة اللي كندير بها الكسكسو، تكون ديك الماركة زوينة وتكون حلوه، ها هي واحد شويه. عندي هنا حبه ديال البنان، هانتوما كما كتشوفوا. عندي هنا الليمون، ديروا النافل ولا ديروا. الصراحة هذا كيجي واعر في العصير، هذا المنظري هذا الصغيور كيجي واعر في العصير ديالو، top. جربوه وغادي تشوفوا. عندي هنا 3 ديال الحبات، هما مقشرين، ما نعصرهمش، كنديرهم هكا. والاهم في هادشي كله هو هادشي هذا. عرفتوا شنو هذا ولا ما عرفتوش؟ هذا راه شنو نقول لكم، هذا راه خطير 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 في العصير. كيديروا الصراحة في خبيزات معمرين ولا في les quiches معمرين، ولكن ملي كيطيب كيمشي شويه، ما كيبقاش الفائدة ديالو 100%. ولكن هكا خطر في العصير. كنصحكم نصيحه، على اللي عنده ولادو مرضين كيما بكم فقر الدم ولا عنده نقص في الحديد ولا ما كيسخف بزاف، ولا ديروه للدراري واللي وصحي حتى الناس اللي كاملين. انا اصلا كنشربو بزاف، كيجي مخير. هاد الصبانيخ هادو واعرين، شتي؟ جيبوهم طريين كما كتشوفوا، تبارك الله شنو كي دايرين. جيبوا غير القياس ديال، ما تجيبوش بزاف هكا كيلو، ولا جيبوا غير 5 دراهم، كتعطي الخير والبركه، وديروا في العصير، كيجي واعر واعر واعر، كيجي top. المهم، انا غادي ندير معكم، تبعوا معايا وغادي تشوفوا العصير كي غادي يجي. ثم كما غتشوفوا، انا غادي ندير البربه، ها هي، كدير كلشي في سميتو. هاد التميرات ها هما، حيدت لهم العلفه، العظم ولا العلفه، كل شنو كيقول لي. انا تعلمت من الهضرة ديال المنطقة الشرقيه. انا درتهم. ها هي القرعة حمراء، انا غنديرها. هاد البنان انا غادي نديرو، غادي ندير هنايا الليمون. كما قلت لكم، هاد البنداري هذا كيجي واعر. والخاطر في هادشي كله هو هذا، هاد الصبانيخ هادو واعرين واعرين، غير جيبوهم يكونوا طريين كيجيو top. كنهزوهم هكا، ما كنقطعوهم ما والو. هانتوما شوفوا، راه ما كيجيوش فيهم حتى شي مذاق، يجي العصير طبيعي وهادي ما فيه والو. انا غادي ندير هاد التفاح، ها هو. واللي كيبغي الحلاوة يزيد السكر، انا ما كندير، ولا يدير العسل. الصراحة يديروا العسل، الا درتو كله تبارك الله كله صحي، من الاحسن ديروا العسل. انا غادي ندير الكاس ديال الماء، ها هو، ما غنديروه لا بحليب ولا والو، حيت الليمون هكا. وغادي نطحن شوية وغادي نزيد. المهم، انا غادي نطحنو وغادي نولي معكم باش ما نرزقكمش الصوت ديال المونينكس. هانتوما كما كتشوفوا، هو العصير ديالنا وجد. الصراحة كيجي روعه والله، من داك الشيء الرفيع. العصير كيجي من داك الشيء الرفيع وصحي 100% وزين للدراري كما قلت لكم والناس الكبار ولينا كاملين. الصراحة صحي 100%. راكم شفتوا شنو فيه، المقادير اللي فيه، كلشي الحاجة صحية وكلها مفيدة للصحه. علموه، تعطيوه الوليد، ديروه لوليداتكم هكا، علموهم ياكلوا هاد الاشياء هادو اللي طبيعيين وزوينين. ولا كما قلت لكم، في هاد رمضان هذا كاين اللي كياكلوا غير السقاطه، الحاجة حلوة والحاجة سميتو، الاحسن نعطيهم هاد الحاجة هادي زوينه. والدراري اللي كيمشيو للمدرسة يقراو، راه كيقويهم هذا، راه النهار كله هما كيقراو سميتو، راه مزيان ليهم. المهم، صحتكم وراحتكم، تشربوا بالصحة والراحه. شكرا لكم على الدعم ديالكم، الله يخطيكم، الله يحفظكم. المهم، حنا كاع داكشي اللي كنديروه كنشاركوه معكم، داكشي اللي كنشربوه حنايا وصحي لينا، حتى نتوما بغيناكم تشربوه وتاكلوه بالصحة والراحه. ما تنساوش ال like وما تنساوش الاشتراك في القناة. وديروا تشغيل الجرس ويوصل لكم كاع الجديد ديالي ان شاء الله. ولا لا يخطيكم، الله يحفظكم، دعمونا وشجعونا باش نزيدو حنا لقدام ان شاء الله باذن الله. يلا بقاو على خير.